الزملاء الأعزاء، السلام عليكم. احنا اليوم هنتكلم في موضوع غاية في الأهمية، وده استكمال لوقوف المحامي الجنائي قدام محكمة الجنايات. في الحقيقة زملائي الأعزاء، مسألة غاية في الأهمية الإعداد الجيد والمتميز للمحامي قبل مرافعته أمام محكمة الجنايات. وخلونا قبل ما نتكلم في هذا الموضوع بتفاصيل، النهاردة عندنا تفاصيل هامة ودقيقة ومش هتلاقوها موجودة في أي كتاب ولا طبعا بتتكتب في أي مذكرة. فأرجو الانتباه معايا في هذه المسائل، لأن هي اللي بتحدد مدى تميز المحامي في مرافعته أمام محكمة الجنايات من غيره. بداية كده، وفي البداية لازم نقول حاجة غاية في الأهمية، وهي إن المحامين أصحاب التوجه المدني والتجاري والتحكيم والأحوال الشخصية ليسوا معنا في هذه الحلقة، لأن في الحقيقة إحنا بنشوف مسائل بتبقى فيها غاية في الإحراج. إن محامي من المحامين اللي ما بيشتغلوش في أمام محكمة الجنايات وبياخدوا قضايا من موكلين جنايات، ثم بعد ذلك نتفاجأ بأنهم يكتبوا مذكرة ويرسلوها مع أحد المحامين لتسليمها قدام محكمة الجنايات، وهذا لا يجوز وغير مقبول ولا يستساغ حتى. يعني مهم جدا للمحامي ان هو يكون فاهم كويس قوي بيشتغل في ايه. مهم جدا للمحامي ان هو يبقى فاهم نفسه ميوله الى المدني او الى الاحوال الشخصيه او الى التجاري او الى الجنائي، ودي حاجه ما تعبش المحامي لا من قريب ولا من بعيد. مساله كل حد فينا ربنا وهبه بقدرات معينه يستطيع ان يستخدمها في اداء عمله. طيب، موضوعنا اليوم هو الإعداد المتميز للمحامي قبل المرافعة الختامية أمام محكمة الجنايات. ووصل الأمر بأهمية هذا الإعداد إن اتقال عليه من أحد شيوخ المحامين وجهابذة المحامين قبل الثورة، وهو الهلباوي باشا، قال لك إن إعداد المحامي لنفسه قبل الجنايات شبهه بالوضوء قبل الصلاة، بمعنى ان هو لا تصح الصلاة بغير وضوء، ولا يجوز بأي حال من الأحوال أن يذهب المحامي للترافع قدام محكمة الجنايات وهو لا يعد نفسه. طيب، كيفية هذا الإعداد؟ أولا، حينما يتم توكيل المحامي في قضية ما، لابد أن يحصل على ملف الدعوة كامل غير منقوص، ولو ورقة واحدة ناقصة من الملف قد تكون فيها براءة موكله. وقبل أن يتحدث وأن يعي ما في الملف بأي كلمة، هنيجي بعد كده ونقول إزاي يفتح الملف وترتيبه إزاي وترتيب قراءته إزاي. بس قبل كل ذلك لابد على المحامي أن يتواصل مع موكله. إذا كان مخلى سبيله لابد أن يعقد معاه اجتماع واثنين وثلاثة، لأن في الحقيقة الموكل هو أول واحد أعلم بتفاصيل ومجريات قضيته. بعد ذلك يستلم المحامي الملف بتاعه ويبدأ في فتح الملف بالتسلسل الزمني لإعداد هذا الملف. بمعنى إيه التسلسل الزمني؟ يعني الملف دوت أول نطفة اتكونت فيه إزاي؟ إمتى تمت الخطوط الأولى لتكوين هذا الملف؟ طبعا بطبيعة الحال المحامين المشتغلين بالقانون الجنائي تمت الخطوط الأولى لهذا الملف بوجود محضر تحريات من جهة الشرطة، وبتقول لي فيه للنيابة: يا نيابة، احنا بتحرياتنا توصلنا إلى أن فلان الفلاني ارتكب جريمة، ادونا إذن عشان نروح نقبض عليه. يبقى إذن محضر التحريات هو اللبنة الأولى في هذا الملف، يعقبه إذن النيابة العامة،
وبعد إذن النيابة العامة عندنا محضر الضبط، ثم بعد محضر الضبط تحقيقات النيابة، وبعد تحقيقات النيابة سؤال الشهود وسؤال المتهم، وإذا كان فيه أدلة طبية أو فنية بيتم ضمها للملف، ثم بعد ذلك تخرج علينا النيابة العامة بأمر الإحالة وموفق به قائمة أدلة الإثبات، أو زي ما بيقولوا عندنا في مصر قائمة أدلة الثبوت. يبقى دراستنا لهذا الملف ستبدأ وفقا للتسلسل الزمني لإعداد هذا الملف. والقراءة والإعداد للدفاع مسألة ليست هينة، لأني من الممكن أن أكون أنا اطلعت على الملف بتفاصيله وقريته بل وحفظته وأنا لم أضع يدي على تفاصيل التي استندت عليها النيابة العامة لمناط هذا الاتهام. وقد تكون الدليل لبراءة موكلك في هذه القضية تتلخص في كلمتين 3 أو في سطرين جم في أقوال الشهود أم وردوا في تقرير طبي، أو حتى بطلان في إذن من الإذون التي تصدرها النيابة العامة، أو في محضر تحريات فاشل، أو في محضر ضبط غير منضبط ولا راعى قانون الإجراءات الجنائية. يبقى أنا اطلعت على كامل الملف بتاعي وفتحت الملف بتاعي وفقا للتسلسل الزمني. بعد كده ببتدي أعد دفوعي ودفاعي. دفوعي شكلين أو جناحين: الجناح الشكلي ثم الجناح الموضوعي. والجناح الشكلي هو دائما ما تبدأ به المرافعة الشفوية ثم ينتهي بالجناح الموضوعي، واللي هو دائما ما يستند على أدلة قاطعة وأحكام استقرت عليها المحاكم العليا، محاكم النقض ومحكمة التمييز. طيب، بعد ما أقرأ الملف وبعد ما اطلع عليه وبعد ما أشوف كل تفصيلة فيه، مهم جدا إن أنا ألتقي بموكلي سواء داخل السجن أو سواء كان مخلى سبيل. خلاص أنا جهزت كل حاجة وجهزت مذكرة الدفاع بتاعتي، واللي هي فيها دفاع مكتوب من المفروض أنه يكون مختلف على الدفاع الذي سأدلي به أمام المحكمة من مرافعة شفوية. الدفاع اللغة المكتوبة شيء واللغة الشفوية شيء تاني. وفي كتير قوي من زملائنا المحامين بيقعوا في ان هم بيحاولوا جاهدين استخدام اللغة العربية على طول الخط. لا، اعمل ما بين اللغة العربية وبين اللغة العامية في تناغم. المحامي حينما يعد لمرافعته امام محكمة الجنايات فهو يكتب سيمفونية زيه زي المايسترو بالظبط. لابد ان نراعي ان تكون هذه السيمفونية لا نشاز فيها، لأن آفة المحامي أن يكون لديه نشاز في مرافعته فتلتفت عنه المحكمة أو تتململ منه المحكمة. المحكمة تقعد تعمل يمين وشمال كده، تبقى أنت عرفت على طول إن المحكمة مش عاوزاك تكمل وخلاص، يعني عاوزة تقول لك بناء عليه يا أستاذ. إياك أن تجعل المحكمة تتململ منك. دائما تكون هناك خيط مشدود ما بينك وما بين المحكمة، حتى أن يكون لسان حال المحكمة تقول لك اديني كمان، قل لي كمان، علشان وأنا موجودة في المداولة هكتب وأفتكر الملاحظات اللي أنت اترفعت بيها قدامي. هنا يكون المحامي واثق من نفسه، لابس أحلى لباس عنده من بدلته الأنيقة الوقورة. نحن لا نلبس بدل فاتحة قدام محكمة الجنايات، يعني غير مستحب.
لابس بدلتك، لابس جرفتتك، لابس الجوب بتاعك، جاهز، ما تبصش في ملف. ومن الافضل انك انت بتخش ملف معاك. لا تذاكر ليله الامتحان. انت اطلعت كويس، استوعبت دفوعك كويس، استوعبت اللي انت هتقوله كويس، خلاص كويس قوي كده، هتروح وربنا هيوفقك. ولا بد الا تغفل انك انت بتوضح لموكلك ايه اللي هيحصل في الجلسه، وتقول له انت هتتكلم في ايه، وتقول له النقط القانونيه اللي انت هتستند عليها ايه، وتوضح له كافه الدفوع بتاعتك. مش عيب ابدا. الموكل الفاهم سيقدر مدى جهد وتعب المحامي في اعداد قضيته. زي بالظبط لما تبقى داخل غرفه عمليات ويجي لك الدكتور الجراح يقول لك على فكره احنا هنعمل كيت وكيت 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 وكيت، الافاقه بتاعتنا هتكون بالشكل الفلاني، بعد العمليه ممكن تكون تعبان لمده يومين ثلاثه، بس بعد كده هيبقى فيه مسكنات كذا وكذا وكذا. لازم المحامي يعمل كده هو كمان، لازم يكون معرف موكله بكل حاجه. المحكمه ممكن تساله او مش ممكن تساله. المحكمه لا يجوز لها ان تستجوب المتهم موكلك وانت واقف الا بموافقته او موافقتك انت. واذا استرسلت المحكمه في ان هي تستجوب موكلك وهو واقف في القفص وانت موجود، هذا فيه بطلان، لانه لا يجوز على المحكمه ان تستجوب المتهم الا بموافقته او موافقه محاميه. وللاسف شديد جدا بنشوف واحنا قاعدين مستنيين القضيه بتاعتنا في قاعه الجلسه كتير قوي من الساده القضاه وهم بعد سؤال المتهم عن التهمه يزيدوا في الاسئله وفي تفاصيل الواقع، وهذا لا يجوز. مش بنقول لا يجوز كده من عندياتنا، ده قانون اجراءات جزائيه جنائيه بيتطبق علينا وبيتطبق على المحكمه وبيتطبق على النيابه. تذهب الى المحكمه في اكمل واجمل مظهر، ولا تسمح لنفسك ابدا بما انك تدافع عن موكلك ان تضع في صدرك ضغينه او عداوه تجاه زميلك الاخر، سواء كان مدعي بالحق المدني او مع موكل او مع متهم اخر قد يكون معه تعارض في هذه القضيه. لانك انت بتأدي واجبك وفقا اللي انت مقتنع بيه ومعتقد فيه، والزميل كمان بيأدي واجبه وفقا اللي هو مقتنع فيه ومعتقد فيه. فما لا تقع في هذه الغفوة ابدا. ده زميلك وهتتقابلوا مع بعض، فور خروجكم انتوا الاثنين من قاعة الجلسة احباء زملاء. للأسف شديد جدا بنلاقي زملاء من حديثي العمل بمهنة المحاماة بيعتقدوا ان الموضوع خصومة وعداوة. لا، لازم تفهموهم وتعلموهم بأن أنت تأدي واجبك، وفي النهاية معك زميلك تجلس معه في غرفة المحامين أو في مجلس المحامين وتتبادلوا الحديث كيفما شئتم. واحذروا أن يكون في هذا الحديث ما يمس أي تفاصيل خاصة بموكلك أو أسراره. وموضوعات الخاصة بالموكلين وقضاياهم ليست مطروحة للنقاش وليست مطروحة للقيل والقال، لأن ذلك يعد إفشاء لأسرار الموكل ومنعه قانون المحاماة وحتى قانون العقوبات. دي أيها السادة تفاصيل مهمة جدا، وهنكمل فيها كمان بإسهاب. مش عاوز أطول عليكم أكتر من كده اليوم، ولكنها تفاصيل في غاية الدقة. المحامي يكون نايم كويس، المحامي يكون فطران كويس، المحامي يكون جاهز ذهنيا لكافة ما من الممكن أن تطلبه منه محكمة الجنايات أن يتحدث فيه.
إذا كنت ذاهب لقضية خاصة بالشيوع في قتل ومعد نفسك لمرافعة طويلة، قد تفاجئك هيئة المحكمة وتقول لك يا أستاذ أنا اطلعت على ملف الدعوة كاملا وعاوزك تكلمني في نقطة واحدة فقط لا غير، البدء في التنفيذ والأعمال التحضيرية. يبقى أنت لازم هنا تفهم بأن المحكمة عاوزة تقول لك إن في شيوع في قتل ولا لم تكتمل قضية الشيوع في القتل. فما تتلخبطش وما تقولش ده أنا مجهز نفسي في حتة تانية والمحكمة فاجأتني في الحتة دي. لا، لابد أن تكون مستعد على كافة الأصعدة. أنت محامي جنايات، أنت متميز، أنت لديك موهبة خاصة، أنت فنان تعزف على أوتار الدفاع وتستمع إليك المحكمة بكل تفاصيلك، ويكتب ما تقوله الأستاذ سكرتير الجلسة الجالس على المنصة بجانب هيئة المحكمة. فإذا كل ما تقوله في تلك الأثناء هام وهام جدا، وبتوقف عليه وضع موكلك اللي إن شاء الله هيكون وضعه براءة طالما أنت أعددت نفسك هذا الإعداد الجيد. انتبه، نحن لا ننتهي المهنة ولسنا بموظفين، نحن رسل عدالة، نحن من اخترنا الله سبحانه وتعالى للدفاع عن الحق، والحق هو اسم من أسمائه سبحانه وتعالى. شكرا جزيلا لكم، وهشوفكم قريب قوي في موضوع هام جدا. شكرا جزيلا، مع السلامة.